السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا بألف خير وفي الصحه جيده ان شاء الله. معكم وصفات امي امل ناجحه. الاقتراح ديالنا ديال اليوم واحد الاكله اللي صيفيه بامتياز، هو طبق ديال الشاورما. كما كتشوفوا واحد الطبق اللي كنوجدوه في الدار بواحد التتبيله اللي بسيطه ومتوفره في كل بيت، وكتجي الشاورما ديالنا غزاله. نتمنىها تعجبكم. بقاو معايا نشوفوا الطريقه والمقادير ان شاء الله. كخطوه اولى بالنسبه هنا انا بديت بالتتبيله اللي غادي نرقد فيها الدجاج، لان الدجاج غادي نخليه واحد المده كيترقد. عندي هنا واحد القياس ديال 110 غرام ديال القشده الطريه، يعني نص ديال العلبه تقريبا. غادي نضيف ليها واحد المعلقه كبيره هكاك ديال الصلصه ديال الصوجه. غادي نزيد عليها واحد المعلقه كبيره ديال زيت العود. كما كتشوفوا بالنسبه للقشده الطريه اللي ما توفرتش عنده يقدر يعوضها بواحد الياغورت طبيعي. وغادي نزيد واحد عصير ديال نص حامضه هكاك ولا قل على حساب الكميه ديال الدجاج اللي عندكم. غادي نضيف الثومه غبره قياس نص معلقه صغيره. الا ما توفرتش راه تعوضوها بجوج دروس ديال الثومه هكاك مقطعين رقاق ولا محكوكين. وغادي نضيف ليهم هاد التوابل ديال الكاري ولا كوري، كيجيو في الدجاج زوينين، كيعطيو بنه زوينه للدجاج. بالنسبه للبنات اللي هنايا راه كيعرفوه، ويعني راه متوفر كاين فيما مشينا كنتلاقاوه. واحد نص ربع معلقه تقريبا، لانه هو مجهد، 4 معلقه ديال داك الكاري. وغادي نزيد عليهم واحد المعلقه محكوكه ديال الزعتر عفوا. غادي نضيف واحد راس معلقه ديال البزار. التوابل كيبقى على حسب الكميه الدجاج اللي عندكم. غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال الخرقوم بلدي، ومعلقه صغيره ديال التحميره. كما قلت لكم يعني حنا ماشي ضروري نديروا الشاورما حتى تكون عندنا يعني التتبيله ديالها. هاد التتبيله راه كتجي رائعه وكتجي بنينه بزاف. غادي نضيف ليهم واحد المعلقه كبيره ديال صلصه الطماطم ولا معلقه ديال يعني مركز الطماطم اللي كان عندكم حتى هو. تقدروا تضيفوا لها التوابل الا كانت متوفره عندكم، حبه الهيل يعني قعقله كيسميوها، وشويه ديال الكوزه حتى هي الا بغيتوا تضيفوهم حتى هما، راهم كيعطيو بنه لهاد الشرميله. انا ما متوفرينش عندي داكشي علاش ما درتهمش. غادي ناخذ الكميه ديال الدجاج اللي عندي. انا عندي بالضبط هنا واحد نص كيلو ديال الدجاج. ديجا كتعرفوا الطريقه، يعني المألوفه غسلناه بالماء والحامض والملحه ويعني ومزيان، وقطعته هكا شرائط طوال. وغادي نخليه يترقد ليا في هاد الشرميله. يعني الوقت اللي بغيتو تقدروا تخليوه ليله كامله. الا خليتوه ليله كامله غادي يكون احسن. الا ما كانش عندكم الوقت على الاقل واحد جوج ديال السوايع تخليوه باش كيجي داك يعني مفتي ورطب. شفتوني انا ما ضفتش الملح حتى يعني دقت دابا عاد ضفتها باش يعني ما نملحش الطبق ديالي، خصوصا مع فيه الصوجه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للعجين يعني ديال هاد الشاورما. بالنسبه للكميه خديت انا جوج ديال الزلايف ديال الدقيق الفورس، يعني كل زلافه كتاخذ ليا 250 غرام، يعني 500 غرام في المجموع. وكتبقى الكميه على حسابكم. انا خديت نص كيلو. ضفت لهم واحد المعلقه كبيره ديال السكر سنيده، معلقه صغيره ديال الملحه، وغادي نزيد عليهم واحد المعلقه صغيره ديال الخماره ديال الحلوه قياس ديال 8 غرام. الا كانت عندكم هذيك ديال 8 غرام ديروها كلها. وغادي نزيد واحد نص كاس ديال الزيت العاديه. صافي كنبدا كنخلط يعني هاد العناصر مع بعضياتهم. وهنا لكم الاختيار باش ترويو العجينه. بغيتو ترويوها بالماء رويوها بالماء، بغيتو ترويوها بالحليب رويوها بالحليب. انا هنا فضلت نرويها بالحليب. كتجي العجينه ديال الحليب كتجي رطبه وكتجي بنينه، داكشي علاش درت الحليب. بغيتو تكتفيو غير بالماء يعني تقدروا تكتفيو غير بالماء.
هنا انا ضفت الكاس الاول لان في هذا القياس غادي يدخل فيه واحد 2 كيسان ديال الحليب بالضبط. ما غاديش نخلي العجينه مرخوفه، غادي نخلي العجينه شاده راسها شويه. علاش؟ لان مازال غادي نحطها في البلاستيكه، ومنين كنحطها في البلاستيكه كترخى. يعني العجينه هذا هو القوام ديالها كما كتشوفوا، راه ما مرخوفش. غادي نخليها ترتاح في البلاستيكه واحد ساعات المكانه هكاك القياس. يعني قد ما ترخات راه كيكون مزيان. انا ما خليتهاش بزاف ساعات المكانه صافي وكانت كافيه باش يعني العجينه طلقات راسها، وغادي تساعدني في انني غادي نطلقها. ها نتوما كما كتشوفوا القوام ديالها. يعني العجينه ما دلكتها ما والو، كنديرها غير في هاد الميكا وكتهنيني الصراحه. يعني ما كندير حتى شي مجهود في العجينه، كتولي العجينه مطلوقه مرخوفه ورطبه في نفس الوقت. غادي ندوز نشكلها، نقطعها كويرات. قطعتها كويرات متوسطين هكا، ماشي صغار بزاف وماشي كبار، على حساب عاوتاني المقله اللي عندكم. يعني كانت عندكم مقله كبيره ولا صغيره ولا متوسطه، كتبقاو كتحكموا في الحجم ديال الكويره على حساب المقله. كنقادهم هكا، كنحاول نقادهم حتى كيوليو عندي بنفس الحجم. خرجوا لي انا هنا 12 كويره كما كتشوفوا. غادي نغطيها بالبلاستيكه ونخليهم واحد شويه هكاك، جات شي 10 دقائق ونرجع نبسطهم باش ما كيعذبونيش في البسط ديالهم، كيجيو ساهلين. وهنا انا رجعت للدجاج كما شفتوا. انا خليته واحد المده كثيره، الدجاج خليته على راحته، درته من قبل يعني بزاف باش يتشرب يعني داك التشرميله، وكتجي الشاورما ديالنا بنينه. خديت واحد اللاطه اللي كتدخل ليا الفرن وحطيتهم فيه، وشعلت الفران ديالي اني من الفوق ومن التحت على 180 درجه، وخليتهم كيطيبوا. وراهم يعني دغيا كيطيبوا، كيطلق هو الدجاج شويه ديال الماء، صبروا عليه حتى ينشف. رجعت للكويرات ديالي كما كتشوفوا. غادي نبدا كنبسطهم دابا باش نطيبهم مباشره، ما كنخليهمش يخمروا، يعني غير كنبسطهم، كندير المقله وكنبدا كنطيب فيهم. كنستعن بالدلاك، راهم هما كيكونوا طالقين راسهم، ما كيعذبوش دغيا صراحه الله. ملي كتخلي العجينه حتى كترخى ما كتعذبكش في البسط ديالها، دغيا كتساعدك. وحتى في الطياب ديالهم ما كيتعطلوش بسرعه، كيطيبوا. يعني واخا هاد لي زيطاب كاملين ما تخوفوش انكم ديروا الشاورما، لان راها دغيا كتوجد. بالنسبه للعافيه علاش غادي نطيبها كما كتشوفوا على نار متوسطه، ماشي مجهده وماشي ضعيفه. غادي نخلي المقله ديالي كتسخن ونبدا كنطيب في هاد الشاورما كما كتشوفوا. ما كتاخذش الوقت، يعني غير حتى كتشد راسها تبدا كتحمر شويه كنحيدها. ها نتوما كما كتشوفوا الطريقه ديالها حتى هي سهله، ما عندناش الغرض اصلا انها باش تنفخ ولا ما كاينلاش، ماشي هذاك هو الهدف ديالنا. صافي كنستمر بهذه الطريقه، كنديرها وحده كطيب كنرجع وانا خدامه على الاخرى، كنربح الوقت بهذه الطريقه، وكنقابل هذيك في نفس الوقت. يعني مباشره غير كنبسطها مباشره المقله. هانتوما كتشوفوا كنستمر حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها. وهذه هي الخبيزات ديالنا كما كتشوفوهم، راهم كيجيو غزلان، كيجيو رطبين، كيجيو زوينين صراحه الله. يعني ما كيتهرسوش، كيجيو غزالين. غير واحد القضيه اللي نقول لكم هو انكم ملي طيبوهم يعني غطيوهم ضروري بالشيزيف والميكا باش كيبقاو محافظين على داك الرطوبه ديالهم. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نعمروا هاد الشاورما ديالنا. كما كتشوفوا الدجاج راني خرجته، خليت عليه تنشف، يعني صبرت عليه حتى نشف مزيان وتحمر، عاد خرجته من الفران. صافي خديت هاد الخبيزه ديالي ودهنتها بلاصوص. يعني انا هاد لاصوص ديجا واخداها يعني مشريه خاصه غير بالشاورما واللي طوست وديكشي. وانتوما تقدروا ديروا اي صوص بغيتو،
حطيت عليها شويه ديال يعني كيما شفتوا الخس مطيشه والدجاج، وزدت لهم شويه ديال المايونيز، شويه ديال الكيتشوب. يعني العماره غادي نعمرها على حساب اللي كياكلوا ليا الوليدات. صافي وكنطوي الشاورما ديالي عادي هكا بهذه الطريقه كنطويها وتحطوها في المقله ولا تحطوها في آلة البانيني وها هي واجده. وكما قلت لكم انا يعني الشاورما كنعمرها على حساب كل واحد فينا شنو كيبغي. يعني تقدروا نتوما هذا اللي درت انايا تقدروا تنقصوه ولا تزيدوا فيه، تزيدوا بصيله ولا تزيدوا اللي بغيتو، بطاطا فريت حتى هي في الوسط. المهم اي حاجه انا كنعمر على حساب يعني الرغبه ديال كل واحد فينا. كاين اللي كيبغي الفرماج، كاين اللي كيبغيه بالفريت، كل واحد باش كيبغي. صافي كما قلت لكم كنحطها في المقله ولا في الآلة ديال البانيني، ولا عندكم ديك المقله اللي يعني اللي فيها ديك الشرائط. عندي انا فيها فاش طيبت. وهذه الشاورما ديالنا. نتمنى الفيديو ديالنا يعجبكم اليوم، وما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم ولي لايكات ديالكم.